السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاي شقة دوبلكس. خلينا نبدأ من الصالون. دوبلكس مساحته 250 متر. هاي الصالون وفيها بالكون. هاي بالكون صغير. إطلالة بحر. من هنا مطبخ. هاي مطبخ. من هنا غرفة النوم. هاي غرفة النوم الثانية. حمام. وفي درج داخلي. خلنا نصعد فوق. درج داخلي. من هنا مطبخ. حمام. وفيها بالكون تراس. هاي التراس. قابلكم بحر. هاي إطلالة البحر. هاي المنطقة. مواصلات تعبر من هاي الشارع. من هنا غرفة الصالون. هاي الصالون. من هنا باب الخارجي. هاي غرفة النوم. مساحة 250 متر.